اهلا وسهلا بكم. النهارده في ضيافه الاستاذ الدكتور احمد حماد، رئيس الاداره المركزيه ورئيس منطقه الصاج الازهريه. كل سنه وانت طيب معالي الوزير. وحضرتك بخير والساده الزملاء بخير. النهارده يمكن في مناسبتين، هي 6 اكتوبر حرب الكرامه زي ما انت قلت في كلمتك، والمولد النبوي الشريف. كلمنا عن حرب اكتوبر الاول، 6 اكتوبر ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. لعل من حسن الطالع أن تبدأ الدراسة بذكرتين غاليتين عزيزتين، وبنذكر 6 أكتوبر لأنها في التاريخ الميلادي قبل طبعا مناسب العام الهجري بعد ميعاد 6 أكتوبر. 6 أكتوبر تلك الذكرى المجيدة اللي بنسميها حرب الكرامة ورد الاعتبار، واحنا ردينا عدوان كان علينا، كان في اغتصاب لأرضنا وكان في شهداء في 67 ردينا، وكان الرد يعني سطر في الدراسات العسكرية، لأنه كان في إيمان وكان في فعلا إن أنا لازم أخذ حقي بأي حال من الأحوال. وزي ما ذكر زميلنا يعني رواية فضيلة الإمام الأكبر عليه رحمة الله الأستاذ الدكتور عبد الحليم محمود، إنه بشر قائد الحرب والسلام رئيس جمهوريتنا عليه رحمة الله الرئيس أنور السادات بأنه رأى الرسول على الجبهة. فده كانت بشاير نصر، وكانت بدايات كان فيها من السرية، وكان فيها من حتى في لقائنا فوجئت بأبونا كورولوس بيذكر لنا ويسرد لنا إن هو كان مشارك قبل حرب أكتوبر وما شاهده في السويس من استعدادات، كان حاضر مدة 5 سنوات مجند، وأصيب وبعد بسبب الإصابة عن حرب أكتوبر. لكن كانت منذ 67 حتى 73 مصر والجيش والقوات في استعداد دائم ونفرة دائمة في أي وقت نستعيد حقوقنا ونستعيد أرضنا. وشهدائنا اللي في 67 نكبد الإسرائيليين خسائر، وفعلا كان بالإصرار وبكلمة الله أكبر وبالعمل. كلمة الله أكبر كانت بالعمل، كان في سهر وتضحية وذكرنا المناسبة دي لأن أتت بعدها مولد الرسول عليه الصلاة أفضل الصلاة والسلام. كلنا كنا بندافع عن وطننا مصرنا الحبيبة. كلمنا معالي الوزير عن المولد النبوي الشريف صلى الله عليه وسلم. عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. كما قال الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما أنا رحمة مهداة. إنما هنا يسميها أهل اللغة أداة قصر، فهو رحمة مهداة من الله سبحانه وتعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا لتلك الرحمة اللي افتقدناها في زماننا وفقدناها في كثير من نواحي حياتنا اجتماعيا واقتصاديا وتعليميا. فبالرحمة هو نبي الرحمة عليه أفضل الصلاة والسلام، ومبعوث رحمة للعالمين. زي ما شفت حضرتك يا استاذ احمد، الجلسه النهارده كانت كانها تحفها الملائكه، مجرد ذكر الرسول عليه افضل الصلاه وازكى السلام من المعاني الطيبه الانسانيه، التعامل برفق بلين بمحبه باخاء، وكل ده وبيأمرنا بالعمل. مش كل ده واحنا بعيد يعني عباده فقط وفي المسجد ومتقوقع ومبعد، لا، ده بيأمرنا بالعمل، بناخده بأسباب النجاح وبأسباب التطور، لأن الله سبحانه وتعالى ينصر الدولة الكافرة إن عدلت. وليس عنوان ان بالإسلام فقط وبالدعاء فقط وبالإيمان، هو الإيمان ما صدق وقر في القلب وصدقه العمل. لا بد أن يصدقه العمل. عملك إيه؟ بتخاف من ربنا سبحانه وتعالى، بتخشى الله سبحانه وتعالى وتتقيه. إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. إتقان العمل من موجب يعني أمر من الله سبحانه وتعالى.
وفي القرآن الكريم كما ذكرت قوله تعالى وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. برضو نكرر أهل اللغة هنا تاني وستردون. السين هنا ليس فيها تراخي يا أستاذ أحمد، ليس فيها ترتيب، يعني الرد إلى الله سبحانه وتعالى قد يكون في نفس أو قد يكون في لحظة أو جزء من طرفة عين. فستردون وتحاسبون، ده يخليني في حالة عمل دائم، في حالة عمل متواصل. بلغت سن المعاش برضو أبقى عضو نافع في المجتمع أو عضو صالح في المجتمع. برضو الرسول عليه الصلاة والسلام كما أمرنا لو علم أحدكم يوم القيامة غدا وفي يده فسيلا فليغرسه. في يدك فسيل، طب القيامة هتقوم، انت مأمور بالصلاح والعمل والجد والاجتهاد، وده اللي بنعلموه لأبنائنا في العملية التعليمية. وبناخد من أعظم ذكرى غيرت مسار البشرية ذكرى ميلاد الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، إن احنا نبقوا مع بعض في تراحم، في رحمة من الكبير للصغير، من المعلم للتلميذ، من الأب لابنه، من الرحمة تبقى زي ما سأل الرسول عليه الصلاة والسلام إن هم لن تؤمنوا حتى ترحموا. قالوا كلنا رحيم يا رسول الله. قال ليس الرحمة لصاحبك أو لأخيك، الرحمة عامة. ومن ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم نهتدي في أعمالنا وفي أقوالنا، ونسأل الله سبحانه وتعالى القبول والتوفيق. وبنهنئ بتلك الذكرى يعني فضيلة الإمام الأكبر حفظه الله، وفضيلة وكيل الأزهر، وفضيلة رئيس القطاع، كل قياداتنا في القاهرة، وبدعموا المنطقة الأزهرية. فعلا فيها أكثر من 700 مؤسسة في سوهاج، 700 معهد، فيهم كثافة عالية من الطلاب، ما يزيد عن 200,000 طالب. السنة دي معالي الوزير يمكن في قبول كبير من التربية والتعليم للأزهر. كان في قبول، ولكن يعني بغض النظر، لو غضيت نظر عن القبول، أبناء الأزهر برضو كثافة عالية، لأن كثير من القرى منتشر فيها التعليم الأزهري بدون وجود للتعليم العام. فأنا مش عايز منافسة بين كلنا مصريين وكلنا على أرض مصر الحبيبة. هم حابين الأزهر وحابين نتشرفوا بيهم، نتشرفوا بيهم. الإمام الأكبر حفظه الله إن شاء الله. نتشرفوا بيهم، وربنا يكرمنا سبحانه وتعالى نكونوا كد الأمانة دي وكد المسؤولية دي، ونأدوا ليهم توفير المعلم والمناهج والكتب والمقاعد. ربنا يكرمنا ونوفر ليهم كل هذا. معالي الدكتور أحمد حمادي، كلمة تحب توجهها للسيد الرئيس والقواتنا المسلحة في هذه المناسبة تقول له إيه؟ والله باختصار شديد، تحية من القلب لفخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي على ما تبذله الدولة من يعني رعاية كاملة وشاملة، زي ما أنا ذكرت في منحى بسيط خالص وبعيد عننا احنا وبعيد عن ظروفنا، اللي هو مدينة البعوث. دول إقامة كاملة برعاية كاملة بوجبات مطهية، كل ده الدولة بتقوم بيه. فبنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في رئيس جمهوريتنا وجميع قادتنا، ومعنا هنا معالي المحافظ الوزير اللواء طارق الفقي. ما من مرة اتصلنا أو تعاملنا لطلب توصيل المرافق، توصيل في أي عائق، يعني مش التوصيل، هو موجود الحي وموجود، هو أعلى من هذا، لكن بيذلل لنا أي عقبات. فبنسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق لقادتنا لما يحبه ويرضاه للبلاد والعباد. كلمة صغيرة لفضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد ضيب حفظه الله المصري مع الوزير، تحب تقول له في المناسبة الجليلة واحتفالات منطقة سوهاج الأزهرية بمناسبتين 6 أكتوبر والمولد النبوي الشريف؟ بارك الله في فضيلة الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر حفظه الله وأبقاه. ويعني شرف عظيم ان احنا عملنا يعني في العمل القيادي او الوظائف القيادية في ظل قيادة حكيمة. لينا شرف عظيم، لأن التعامل والقرب من فضيلة الإمام الأكبر شرف ما بعدهوش شرف، تتعلم منه الحكمة وتتعلم منه العدل وتتعلم منه معاني جميلة تاهت أو زاغت. فقربنا من فضيلة الإمام زادنا يعني حكمة، زادنا هدوء، زادنا بصيرة، زادنا، وبنشوفه فضيلته على ما فيه من سن او ما فيه من ربنا يديله الصحة في سفره شرقا وغربا وخارج البلاد، خاصة الحفاوة اللي بيستقبل بيها والمكانة اللي هي بيحظى بيها من جميع المسلمين في العالم، في الداخل وفي الخارج.
ما كان يعلمها الله من محبة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يعطيه الصحة والعافية بالذكرى الطيبة المناسبة دي. ربنا يحفظكم لمصر. بارك الله فيك. احمد حمادي رئيس الاداره المركزيه بمنطقه سوهاج الازهريه، ابن مصر البار، ابن محافظه سوهاج، اللي يمكن عليه دور كبير الفتره القادمه ان شاء الله في منطقه سوهاج هنا هو لتنظيم العمليه التعليميه ان شاء الله. ربنا يوفقكم على الوزير. بارك الله.